مرة أجلت حاجة مهمة بحجة إنك مش مستعد ليها؟ ليه دايما بنلاقي نفسنا بنقول هبدأ بكرة، بس الحقيقة المشكلة مش بتكون في الوقت، المشكلة بتكون فينا وإحنا في الأسبوع ده بنتكلم عن إعادة برمجة حياتنا. عشان كده لازم نواجه العدو الأكبر لأي تغيير، وهو التسويف. هو احنا ليه بنحب عادة التسويف قوي؟ إن المخ بيكره حاجة اسمها ضغط. أي مهمة جديدة بتساوي مجهود، والمخ دايما بيميل للحاجات السهله السريعه، المثاليه المفرطه. لو مستني انك تكون جاهز 100% فعمرك ما هتبدا ابدا. طبعا نقطه الخوف من الفشل فاحنا اتكلمنا فيها كتير قوي، لو عايز ترجع لها تقدر تشوفها في الفيديوهات اللي فاتت قبل كده. وانا جايه النهارده علشان كلنا نبطل تسويف حاجه، نطبق مع بعض قاعده اسمها قاعده ال5 دقائق. اقنع دماغك ان احنا هنقوم نعمل حاجه لمده 5 دقائق، وفي الغالب يعني الحاجه هتاخد اكتر من كده بشويه. ايه رايكم لو نقسم المهمه لاجزاء صغيره؟ وزي ما قلنا ان المخ بيكره الحاجات الكبيره، فاحنا هنقسمها لحاجات صغيره عشان تبقى اسهل بالنسبه له بكتير. هنحدد وقت البدايه بس مش هنحدد وقت النهايه. مش هقول انا هخلص البحث النهارده، لا، هنقول انا هبدا البحث النهارده الساعه 4. هنعمل حاجه مهمه قوي، وهي ان احنا هنسامح نفسنا على التاجيل، بس ما تتعودش عليه. لو حصل واجلنا ما تجلدش ذاتك، بس اسال نفسك سؤالين مهمين قوي: ليه حصل ده؟ وازاي اتجنب ده المره الجايه؟ خلونا متفقين كلنا ان التسويف هو عدو النجاح. طالما فهمت ليه بيحصل تقدر تسيطر عليه وتبدا من دلوقتي. ولو عايز تكتسب عاده جديده من غير ما تحس انها عبء عليك، فاوعى تفوت الفيديو الجاي. ولو عندكم تجارب في التسويف فشاركونا فيها في الكومنتات. وخطوه جديده، درس جديد، واحنا دايما مع بعض في رحله المعرفه.